هقول اكتر من كده بس خلال الحوار. حنان مطاوع، المسلسل الرصين ده يمكن من حاجات قليله قوي في الفتره اللي فاتت، الفتره العصيبه اللي احنا بنعيشها، اللي الناس وقفت عنه وفي صدق بشكل كبير جدا. لا هو مبدئيا طبعا انتي وحشتيني جدا، وانا مبسوطه قوي قوي ان انا بقالي 3-4 سنين ما طلعتش معاكي، وبيعني لي كتير قوي ان انا ابقى معاكي قوي قوي. والله والله متشكرة طبعا للبرنامج ده، لأنه ليه ذكريات كتيرة قوي معايا من جوازي ونجاحات كتير، وكانت فارقة في حياتي. ومتشكرة جدا على الحفاوة والاستقبال ده، يا رب دايما أبقى عند حسن ظنكم. أقول إيه؟ الأداء السهل الممتنع، العميق ولكن بدون تكلف، الفاهم لأبعاد الشخصية، المعبر بدون كلام، يعني خلطة عظيمة جدا يا حنان. حبيبتي. يعني حقيقي حقيقي شيء لا يمكن تجاهله أبدا. رضوى، شايفاها ازاي؟ شايفاها ست مستكينة ولا شجاعة؟ ضعيفة ولا قوية؟ سلبية ولا إيجابية؟ انت شايفاها ازاي؟ أنا شايفاها شخصية بسيطة جدا، شديدة البساطة، وشبه كتير من الناس. يعني لو هي ماشية في الشارع هتبقى شبه كل الستات اللي موجودة، ممكن ما تلفتش النظر من كتر ما هي شبه الطبيعي جدا والعادي جدا. لو راكبة ميكروباص هتلاقيها، لو دخلتي مصلحة حكومية هتلاقيها. هي شخصية بسيطة بس اتحطت في ظروف استثنائية. يعني اللي خربش مش شخصيتها، اللي مخربش الظروف اللي هي اتحطت فيها. فهي بني آدمة بتحلم بالاستكانة، والحياة اللي احنا بنشوفها مملة، اللي هو نو نيوز از جود نيوز بالنسبة لها. هي عايزة امبارح زي النهاردة زي بكرة، ده بيحسسها بالأمان، التغيير بيوترها. هي عايزة تمشي جنب الحيط وتربي بنتها وتتجوز عبد غني وتبقى تمام جدا. فإذ بيها بتتحط في يعني في وسط النار، وبتختار بقى، يعني يا إما إنها تفضل جنب الحيط وتعلم بنتها إنه اتضربي ومش يعني ما تاخديش حقك، تبقي مستكينة، تبقي ضعيفة، يا إما تبقى قدوة لبنتها، لأن هي كل اللي هي خايفة منه انه ده يحصل لبنتها والبنات اللي حواليها الاطفال. فهي مش عايزه النموذج ده يتكرر تاني قدامها، فهي اضطرت انها تاخد موقف، بس هي اعتقدش انها صاحبه موقف. بس بقى استعداد، يعني في حد اتربى على انه ممكن يصبر على الظلم هوينه حبه حبتين، انما في خط فاصل عند رضوى كان بنتها، انه هي مستحيل هتقبل ده. صح. عشان بنتها. صح. يعني في لازم حاجه تحرك الجزء الفطري اللي جواه. ده حقيقي. ولقوا وجود اختها ووجود صاحبه اختها، ابتدت تسمع اصوات مختلفه بتعمل زي ناقوس خطر كده بالنسبه لها، انه لا لازم ما تسكتيش، لازم يعني لو عايزه تنتقمي من المتحرش ده او اللي بيسرق منك لحظه مش من حقه، اكبر انتقام انك تفضحيه علشان تخوفي الاخرين يرتدعوا وما يبقوش كده، ما يحصلش ده ليهم. فاعتقد ان هي دفعت دفعا انها تاخد موقف. انا بشوفها بس اتغيرت، بس انا بشوفها انسانه قويه جدا. اصل الاستكانه مش معناها الضعف. لا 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 لا، انا بعتبر ان صعب قوي ان تبقى ام ضعيفه. الام دي امه، يعني عندها قدره على الخلق، ان بيجي لها عجينه صغننه وهي بتشكلها، بتديها من روحها، من اعصابها، من افكارها، بتضحي عشانها. الكائن المضحي ده بيبقى كائن عظيم، مش ممكن يبقى ضعيف ابدا.